هلو حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. اليوم جيت وجبت لكم ثاني للمناطق الحساسة واليديات والرجيلات والوجيه انكم تبيضوا الجسم كامل. البنات الا بغيتوا تبيضوه، يعني اي حاجة بغيتوا تبيضوها في الجسم ديالكم غادي تبيض لكم بهاد الطريقة اللي غادي نوريكم وبهاد المكونات اللي كاينين كما كنقول لكم ثاني في اي دار مع ام تسنيم. في اي دار كان عليا نكتبها في القناة، نكتب لهم ام تسنيم في اي دار. المهم ما عليناش البنات، اليوم جبت لكم واحد الوصفة للتبييض غادي تبيض لكم وجهكم، يديكم، le corps كامل، المناطق الحساسة. ولكن ضروري من انكم تخليوها تتنشف الا بغيتوا الجسم ديالكم انكم ديروها ليه، يعني غتدو عليكم في شي بيات وغادي ديروها في le corps ديالكم وتخليوها تتنشف وتدخلوا. هي رائعة والريحه ديالها غزاله، غادي غير تغسلوها وغادي تخرجوا هكا، غتخرجوا باللارات، غتخرجوا كتشعلوا يا البنات، غتخرجوا اللي شافكم غيقول لكم شنو سر البياض ديالكم، شنو ما عندكم لا تصبغات لا والو، وتيخليو يعني اللحم ارطب البنات، يعني الجسم كيخليوه رطب تيشعل تيشعل تيشعل. اول حاجة غنحتاجو هو عندنا الماء ورد، عندنا الحليب، عندنا صابونه ديال دوف، عندنا المايزينا، او ممكن نستبدلوه بنيدو، ممكن نستبدلوها بالحليب ديال ال pharmacien. عندكم هاد المكونات. اول حاجة غنحكو هادي، كتحكو صابونه، ماشي صابونه كاملة، شوفوا انا راه اصلا باديه منها حيت déjà تقاده ليا، يعني شوفوا هي شوية عندي، وانتم خذوا هي النص ديال صابونه الطوف. كان احسن انكم تاخذوا ديك الصابونه الزرقاء، هي اللي زوينة، هي اللي مزيانه يعني في هاد العملية نيت، حيت كتكون يعني ما فيهاش ها الورد ها هادي وهادي. حنايا اصلا بدنا نديرو الماء ورد. المهم كنحكوها في حكاكه رقيقه، كنضيفوا عليها واحد ربع كاس ديال الحليب، اي حليب عندكم تضيفوا عليها ربع كاس ديال الحليب، ديروها في كويسرينه، دوزوها مزيان، غديروا عليهم معلقه صغيرة ديال النشا، معلقه صغيرة ديال النيدو، اي حاجة عندكم. كما تنقول لكم ديما ما عندكمش ديروا الدقيق ال force ديروها البنات، راه كيخلي الوجه هكا تيشعل، تيخلي اللمعان، تيخليه تيبري. عندكم هذا ديروه. المهم غديروا الصابونه غديروا عليها الحليب، غديروها في كاسرونه، يلا تذوب لكم شوية، غتزيدوا عليها هاد النشا، غتزيدوا عليها النشا دقيق اللي عندكم البنات تضيفوه صافي. من بعد غادي نحيدوها، ملي غادي نزلوها من السخونيه غنخليوها واحد شوية تتبرد، حيت غتولي لنا على شكل كريمة، غنخليوها تتبرد البنات. غنزيدوا عليها الماء ورد، الماء ورد عندكم الماء ورد غديروه، عندكم زيت الورد غديروها. انا كنجيب لكم داكشي اللي عندكم، اي حاجة عندكم ممكن انكم تستعملوها. غتجمعوا المكونات، غديروا واحد جوج معالق كبار ديال الماء ورد، طربوا مزيان هي بمعلقه ولا بشي خشيبه كاع تاع العود كان احسن، وطربوا مزيان البنات، وغادي ديروها للجسم ديالكم، ديروها لوجهكم، المناطق الحساسة، وغادي تخليوها حتى تنشف. une fois غادي تنشف غادي تمشيو غتغسلوا وجهكم، ما غتقوميو ما والو، غتغسلوا وجهكم نيشان، غتغسلوا يدياتكم، تغسلوا رجيلاتكم، كيخليو الجسم كيشعل وكيبري واحد اللمعان رائع ورطب رطب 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 الجسم، يعني ما غتحتاجوا لا ديروا لا كريمة لا حتى لعبه البنات، وغتخلي لكم وجهكم كيشعل بالله البنات. كلشي معنا ساهل ماهل. المهم نشوفكم في فيديو جديد، تهلاو فراسكم وبسلام عليكم.